أهلا بكم أصدقائي وصديقاتي الأعزاء. في هذا الدرس سنتعلم رسم الرجل الماسي أو جاي دايموند من فيلم The Trolls. ولكن أولاً ادعمونا بالضغط على زر الاشتراك أو سبسكرايب. على ورقتنا أولاً نقيس طول شعره الذي سيكون بتقريباً نفس طول جسمه. نبدأ برسم منخاره من المنتصف بقوس صغير ينزل إلى الأسفل ثم نقوسه أكثر. نعيد نفس الحركات للنصف الثاني من المنخار ونغلق الشكل في الأسفل بقوس. للعين نبعد قليلاً عن المنخار في أعلاه ونرسم خط أفقي أطول قليلاً من المنخار ثم نمد قوس لنغلق الشكل. في داخل الشكل نرسم دائرة ودائرة أصغر في داخلها ونلون المساحة حولها. للفم على كلا الجانبين نرسم قوس صغيرة قريبة على كل جانب من المنخار ونرسم قوس كبيرة بينهما، ثم نرسم أقواس صغيرة في أسفلها للأسنان لنبين أنه يبتسم. لحاجبيه فوق كل عين نرسم قوس ونرجع بقوس. لشكل رأسه نذهب إلى أعلى حاجبيه في المنتصف ونمد قوس إلى الأسفل، نعكس القوس قليلاً ثم نعكسها مرة أخرى لنرجع إلى اليمين ونقف في الأسفل عند منتصف أسنانه. نعيد نفس الحركات للجانب الآخر من رأسه ولكنها ستكون معكوسة. للأذن على يسار وجهه نمد خط مائل إلى الأعلى ثم نقوسه إلى الأسفل ونرجع إلى الوجه بخط مقوس آخر. نعكس الحركات للأذن الثاني، ومن أسفل الأذن في المكان الذي يلمس وجهه نمد خط مموج إلى الزاوية المقابلة. لشعره نرسم قوس كبيرة إلى الأعلى ثم خطوط متعرجة. نذهب إلى الأسفل ونرسم قوس كبيرة أخرى إلى الأعلى ونكمل بخطوط متعرجة إلى الأعلى ونغلق الشكل. عند أسفل وجهه نرسم قوس وقوس لرقبته، ثم من عند الخط اليسرى ننزل ونقوس الخط أكثر فأكثر ونرجع إلى اليمين ونقوسه إلى الأعلى قليلاً. نرجع إلى الجزء الأيسر من رقبته ونمد قوس متوسطة الحجم ثم نكمل بقوس صغيرة تقف عند بطنه. نكمل شكل ذراعه بمد خط موازي وخط متعامد هنا. لذراعه الثاني نذهب إلى الجهة اليمنى من رقبته ونرسم قوس متوسطة الحجم ثم نقوس الخط إلى الجهة المقابلة. ليده نرسم قوس ثم يميل الخط إلى اليسار ثم إلى اليمين ونكمل شكل ذراعه بخط مائل. لإكمال شكل بطنه نذهب إلى الجزء الأسفل من ذراعه ونرسم خطاً عمودي ثم نقوس الخط لنبين بطنه ونغلق الشكل. والآن لرجله الأول من تقريباً منتصف بطنه نرسم خط عمودي إلى الأسفل ثم خط مائل قليلاً. لقدمه نرسم خط مائل إلى اليمين و5 أقواس صغيرة لأصابع رجله.
نعيد نفس الحركات للرجل الثاني بطريقة معكوسة. وأخيراً نزيد قوس صغيرة على كل رجل للقدم. والآن هيا لنلون رسمتنا. هل تعلمون بأن الترولز هم فئة من الكائنات في الأساطير النوردية والفولكلور الإسكندنافي؟ وصفت هذه الكائنات في المصادر النوردية القديمة بأنها تسكن في الصخور المعزولة والجبال والكهوف، وهي تعيش في وحدات عائلية صغيرة. ولقد تم تصوير هذه الكائنات في الثقافة الشعبية الحديثة في مجموعة كبيرة ومتنوعة من البرامج الإعلامية مثل الأفلام. أتمنى أن تكونوا قد استمتعتم معنا في هذا الدرس. شاركونا رسوماتكم المستوحاة من دروسنا في صفحتنا على الفيسبوك. تابعونا لمشاهدة المزيد من الدروس بالضغط على زر الاشتراك في منتصف الشاشة، وبإمكانكم مشاهدة الدروس الأخرى من خلال الضغط على الاقتراحات الظاهرة على الشاشة أيضاً. شكراً لمتابعتكم لنا، ونراكم في درسنا القادم. مع السلامة.